جحا شعور سخيف انك تحس بان وطنك شيء ضعيف، صوتك ضعيف، رأيك ضعيف، انك تبيع قلبك وجسمك وانك تبيع قلمك واسمك ما يجيبوش حق الرغيف. سألوا جحا عن سر ضحكه، قال لك اصل اتنين وشبكوا، اللي كان من تحت ميت واللي كان من فوق كفيف. ده شعور سخيف، وشعور سخيف انك تكون رمز الشحات، تبني مبنى للشحات، تعمل وزارة للشحاتة. يا ساقي يا دوري عدي فوقي ودوسي، نصبوا علي وشحتوني فلوسي، ربطوني فيكي حتى ما تغميت، هم اللي فرحوا وحدنا غميت، انا اللي صاحب البيت عايش بدون لذة. ولما مرة شكيت ادوني بالجزمة، مش لاقي تدفع حديك، هاتولنا وجيبولنا ودونا ودونا، هنجيب منين نديك، مش لاقي تدفع حديك. طافح يا بلدي غدايا ولوعتي غدايا، وادي الأحبة التقوا واتجمعوا عدايا، أنا اللي زارعك ذهب بتأكليني سباخ، من كان ده تجل ودلع بزيادة دلعك باخ، لا شفتي فيكي هنا ولا شفتي فيكي ترى، كل اللي فيكي قرأ كرمتنا متهانة واللقمة بإهانة، بتخلي فينا ليه لما انت كرهان؟ يعني ايه تبقى انت هبة النيل يا بوبة وكل يوم المية تقطع؟ يعني ايه لما اشتكي غلو الفاتورة يقولوا تشكي بس تدفع؟ لما قش الرز ثروة بتتحرق، واما نفط الأمة ثروة بتتسرق، واما جلادك على ولادك بيبطش، واما علمك ما يلاقيش ياكل فيطفش. يعني ايه نرفع ايدينا بالسلام لاجل الغزاة؟ ويعني ايه لما ابقى ماشي في حالي اتشد اشتباه؟ يعني ايه لما تحبس 4 سنين حبس احتياطي؟ حبس اعتباطي. يعني ايه مش حاسه بالعمر وغلاوته؟ بتصب مر العمر ليه؟ ده انا كنت حوهب لك حلاوته. انا عمري ما تأمرت ولا حطيت شروطي، ومكان ما ترسى مركبك ببني شطوطي. انا كنت جيشك لما مماليكك بعوكي، وكنت يوسف لما عشت سنين عجاه، وضلوعي دي اللي في معركة قادش حموكي، وشفايفي دي اللي ما بطلتش في يوم هتاف. انا كل شبر في ارضك اتمرمغت فيه، وكل يوم عشتيه انا اتعذبت بيه. بتكرهين عيونك السودا وايامي اللي فاتت، ما انتيش حبيبتي من النهارده، حبيبتي ماتت مع صوت اذانك جرس في الشده صحيلك،
من امتى كانوا الحرس هم اللي باجين لك؟ بعتيني علشانهم وعينيكي معصوبه، يا هل ترى خاينه ولا زيي مغصوبه؟ كل الكلام اتقال والشعر بقي ماسخ، والصبر علو جبال والظلم شيء راس، وطن وغرقان في النطاعة، كل شيء ريحته نطاعة. علمونا بالعصايا ورضعونا الخوف رضاعة، علمونا في المدارس يعني ايه كلمة قيام قيام، علمونا نخاف من الناظر فيتمنع الكلام، علمونا ازاي نخاف وازاي نكش، بس نسيوا يعلمونا الاحترام. فما تزعلوش لما ابقى مش بسمع كلامكم، وما تزعلوش مستني ايه من طفل ربوه بالزعاج غير المشاكل والخناق؟ كل اللي بيقولك بحبك دول نفاق. انا لما قلتلك بحبك كان نفاق. الحب يعني اتنين بيدوا مش ايد بتبني، وستمائة تيت تيت يهدوا. الحب حالة، الحب مش شعر وجوالة، الحب يعني براح في قلب العاشقين للمعشوقين، يعني الغلابة يناموا في الليل دفيانين. الحب يعني جواب لكل المسجونين، هم ليه بقوا مسجونين؟ يعني أعيش علشان هدف، علشان رسالة، يعني أحس بقيمتي فيكي إني مش عايش عوالة، يعني لما أعرق تكافئيني بعدالة. الحب حالة، الحب مش شعر وجوالة، الحب حاجة ما تتوجدش في وسط ناس بتجي